السلام عليكم، معنا تحدي هلا اكل الفلافل العربي. شوفوا لي هالشفاط، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. يمكن فيها وزن 3 كيلوات شفط فلافل عربي واحد. معقول ابو عبدو، معقول تحسن تاكلن؟ والله ما بعرف يا ام عبدو، تابع الفيديو ونشوف. ومعنا شندويشة، شندويشة فلافل جائد كوكا كولا، جائد وحدة لبن، جائد مي، جائد مخللات. يلا نقول يا رب، وحطوا لي like على الفيديو ونبلش ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. اول شيء بنشوف هذا هيك تدقيقة، wow شيء fantastic غوالي. النغنغة والشقشقة بهذا الفيديو مو طبيعية. طلعوا بنقول بسم الله الرحمن الرحيم يا رب. ها wow. طيبة طيبة. wow طيبة كثير. تحية اللبن مع عبدو. اللبن ثقيل على المعدة ابو عبدو، شلون بدك تحسن تاكل؟ هلا بتشبع بسرعة باللبن. والله اللبن طيب. wow wow. بندورة. جزر. جزر جزر. wow اشي طيب كثير كثير كثير. بسم الله الرحمن الرحيم. كلي يا عبد الله كلي. لا ما بدي اكل صحة. هواي طيبة الفلافل العربي انه هيك يكون ايديك هيك وتمك هيك، اذا ما صار ايديك هيك وتمك هيك فنصيحة لا تاكل فلافل عربي. نصيحة لا تاكل، خذ نصيحة من ابو عبدو. دير بالك، ضروري البغبصة. ضرورية. كل من عنا بتتهنى. طيبة؟ wow wow. غيمت. هي الشمس غابت لاني ما تحملت نوري من كثر ما انا منور، قام الشمس غابت. ايه ايه مثل ما قال. wow. لسه بتحسن تاكل؟ إذا ما بلشنا اكل ايش؟ ابو عبدو ايه صار الفيديو 4 دقايق ابو عبدو، 4 دقايق ونص، معقول ما خلصت اكل؟ معضلة ثقيلة ثقيلة. الثقيلة انا بعرف بتشبع الثقيلة، شو رايكم guys؟ رغيف محمرة مع قرشين، مع قرش فلافل. Wow. حاولوا تفضلوا غوالي. الغالي، تفضلوا حاولوا ميت السلامة. غوالي انا لهون اعلن استسلامي. صار ثقيلة ثقيلة، اعلن استسلامي خالص، اعلن استسلامي، ما بحسن اكثر من هيك.